مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا مرة أخرى. عدد كبير من المغاربة متتبعي قضية سعيد الناصري ومن معه. مشاهدينا الكرام، اليوم الجلسة ديال سعيد الناصري جلسة استثناء عن باقي الجلسات. مشاهدينا الكرام، احتراما للمادة 77 من قانون الصحافة والنشر، لنا الحق أن ننقل ما يروج في الجلسات. اليوم في الصباح السيد الرئيس نادى على الناصري، واجهوا بمكالمات هاتفية بينه وبين المالي. هاد المكالمات اللي واجه بهم الرئيس سعيد الناصري اعتقد كانوا بجوج اتجاهات. الاتجاه الاول انه سعيد الناصري كان عنده نقاش مع المالي، كان كيطلب منه المالي انه يكون وسيط توسط ليه بانه ينتقل من السجن من المغرب لدولة اخرى. من الطبيعي جدا انه السيد الناصري يجيب انه كان الجواب ديالو كيقدم طلب ويكون خير. هذا هو الجواب. السيد الرئيس قال لي شنو كتقصد بيكون خير؟ قال لي الا كانت الاجراءات كلها على ما يرام وانه عنده هذه الامكانية ممكن. علما هذا كلام سعيد الناصري انني قلت له هذا الشيء كله غنديرو بدون مقابل. هذا الجواب ديال الناصري. من بعد السيد الرئيس غيطرح ليه سؤال ثاني كيتعلق بالمالي اللي كيطلب من الناصري انه يكون وسيط فك واحد النزاع ونقاش في المال بين المالي وبيوي اللي هو مبلغ 50 مليون. سعيد الناصري يجيب ويحلل. الجواب تيقول نعم، قال لي هذا الكلام وكانت عندي ما اسئلة كنقول له شنو العلاقة ديالك بيه، علاش عطيتي هذه الفلوس هذه كلها؟ قالها سعيد الناصري. وفي الاخير عطى تحليل، قال كون كان المالي كيسالني كان غيوجه لي انا بشكل مباشر، ولكن انا بحكم الطعام اللي شركته معاه في واحد الظرفية زمنية انه قلت ليه نقدر، نظرا انه تكلم انه كاين في ضائقة ماليه، قلت ليه الا محتاج واحد جوج مليون نقدر نساعدك بها. انما الموضوع اللي كيتعلق بالمديونيه اللي عندك مع بيوي هذا امر لا يخصني. كانت هذه نوعية الاجوبة اللي جاوب بها سعيد الناصري الهيئة. مشاهدينا الكرام، من بعد السيد الرئيس سوف يفاجئ الجميع، غادي يعطي الكلمة للنيابه العامة اول مرة انه طرح الاسئلة على سعيد الناصري. النيابة العامة وبالضبط السيد ممثل الحق العام لهم تجربه ما يكفي، اسئلة دقيقة في الموضوع درجه مع الناصري، والناصري يجيب بطريقة يعني تبهر الجميع صراحة. كاين اللي كيجاوب بناء على منطق، على ادلة، على وثائق. الاسئلة اللي درج معاه ممثل الحق العام كتعلق بالتاريخ ديال ايمتى شرا هاد الفيلا، ثم طرح معاه مسالة اخرى كتعلق. الناصري جاوب على السؤال الاول من الطبيعي جدا. المسالة الثانية كتعلق بسعيد الناصري ملي كان رئيس الوداد، وكان هو اللي شرف على البيع ديال لاعب مهم سميتو بن شرقي اللي تباع اعتقد لاحد الفرق العربية الهلال، وقال لي ديك الاموال فين هي؟ قال لي مشات للوداد. سعيد الناصري يجيب، هو يواجهو بسؤال اخر كيتعلق بواحد جوج ديال المليار. هاد جوج ديال المليار ثاني قال لهم هديه من سعودي. ممثل الحق العام طرح سؤال قال لي واش ممكن تقول لنا الاسم ديالو؟ وهنا كان جوابا من الناصري خلى كل شيء في علامة استفهام. سعيد الناصري قال الهيئة الا وافقت الهيئة نقول الاسم انا نقوله ما عنديش المشكل، ولكن الا قلته غادي تنوض البلباله بهذه الطريقة. قال لي انا كنحاول ما امكن ننبه ونقول للمحكمة بانه راه الا قلت هذه السمية هذه راه غتكون البلباله. كيتكلم على مبلغ 2 المليار اللي تسلموا كهدية. نفرقوا بين 2 المليار هديه ونفرقوا بين 2 المليار الثاني اللي تباع بها بن شرقي اللي قال بان الفلوس ديالو مشات لل compte ديال الوداد. مشاهدينا الكرام، هنا غيطرح ممثل الحق العام لهم الذكاء ما يكفي. غادي يقول لي ولكن 2 المليار الاولى والثانية كيفاش تدازوا بجوج في نهار واحد؟ هو يعاود نفس الجواب الناصري، قال السيد الرئيس الا جيت نشرح ونقول ونجبد الاسم راه غتكون البلباله في هذا الموضوع. والصحافة كانوا جلسه علنية. من هنا من الطبيعي جدا انه السيد ممثل الحق العام غيقول ليه كيسحب السؤال وقال لي بدون اسم، يعني بلا ما تجبد لينا هذا الاسم. هنا ممثل الحق العام غيطرح سؤال اخر مهم جدا، تكلم ليه على العلاقة ديالو بالمالي وبالزوجه ديالو المغنية. قال لي بانه الابحاث اللي دارت الضابطه القضائية في صفوف رجال الفرقة الوطنية قدروا يديروا التموقع ان في هذا التاريخ كنتي في هذه الفيلا. هذا تموقع. سعيد الناصري يجيب بطريقة اخرى صراحه، يعني كل انبهر الطريقة باش جاوب. قال لهم انا في هذاك الظرفية انا ما كنتش في هذه الفيلا، وكنت في واحد لوطيل، وهذاك لوطيل على جد مقربة من الفيلا. والدليل انه داكشي اللي خلص في لوطيل واللي تعشيت في لوطيل واللي صرفت في لوطيل، ها الوثائق ديالو، ها الفاكتورات ديالو. هذا الجواب الاول. الجواب الثاني شيئا ما كان اقوى بكثير. قال فيما يخص المغنية والمعني في هذاك التاريخ اللي كتحطوا قدامي التموقع اني كنت تما، ما كانوش بجوج هنا، كانوا في دولة عربية لبنان، وكانت ديك الساعة كتعتبر صديقه. انا قلت صديقه، اما الا جينا الاساس الطريقة باش نطقها قال صاحبته. هذه الحقيقة. في هذاك التاريخ قال بانه ما كانش المالي وما كانش المغنية، كانوا في دولة عربية لبنان. هذه كل اجوبه اللي ممثل الحق العام كيطرح اسئلة والناصري يجيب. من الطبيعي جدا أنه بعض الأسئلة لم ترق دفاع الناصري، فكانت مشادات ونقاش يعني في القانون، أنه الدفاع كيقول بأن هذه أسئلة كلها تتكرر، ناقشناها. فكان جواب الرئيس أنه من الطبيعي يعطي القرار ديالو، كيبقى هو صاحب القرار، ولكن السيد الرئيس له من الذكاء ما يكفي يجاوب بالود. قال علاش هذه الأسئلة حتى هي تطرح ما دمنا كلنا نساهم في تحقيق العدالة. ممثل الحق العام يسأل والناصري يجيب. إنما إذا رجعت للقرار كهيئة يبقى لي الحق أن أرفض السؤال أم أن أقبل السؤال. كان واحد شنآن ترفعت الجلسة، من بعد بقى الوضع فيه المناقشة. سعيد الناصري يجيب جميع الاسئلة اللي طرحات قدامه كيجاوب، وكاين معظم الاجوبة ديالو كتكون بوثائق. وهنا باش نعاود نرجع ناكد هذه المسالة هذه، الهيئة اللي عندها الملف، انا قلتها في الفيديو الاول والثاني والثالث، وغنعطي حتى دابا الدليل. ممكن الناصري كيعطيه الممثل الحق العام سؤال، كيجاوب على ذاك السؤال وكيتعمق في معطيات اخرى كيفيد بها وسعه الصدر ديال الهيئة صراحة. وكيقول لي السيد الرئيس اذا كنت تتوفر على اي وثيقة في الكلام ديالك اعطيها لي، وكيسلموا الوثائق. هذا بشهادة الجميع وبشهاده الحضور، سواء لا دفاع الناصري، ممثل الحق العام، السيد كاتب الضبط اللي هو كيسجل في الجلسة، وكذلك لا ننسى الناس اللي هما حضروا لنا جلسه علنية. مشاهدينا الكرام، في الاخير غادي يتقدم استاذ مسكيني ملتمس الرئيس الهيئة كيطالب به واحد المجموعة من الاسماء، ويتكلم بطريقة يعني متشبت بهذه المسالة اللي غنتكلم عليها. عطى عدد من الاسماء ويطالب الهيئة بانهم يحضروا قدام الناصري. وهذه المسالة كان كيقولها دائما الناصري، انطلاقا من المغنية، انطلاقا من المالي، انطلاقا من عبد الواحد موضوع النقاش اللي كان صديق ديالو، ومجموعة من الاطراف او من المصرحين اذا صحابين او من الشهود في الملف. لا زال دفاع الناصري يطالب بالمواجهه ديال هذه الاطراف. من الطبيعي جدا انه سعيد الناصري كيقول واحد الكلمة، ما نقولوش الاخيرة، نقولوا شبه الاخيرة، لانه في اطار فقره ديال المناقشة. هذه الايام كلها اللي دازت كانت في اطار المناقشة، انه كيقول عندي اليقين في الهيئة وفي الادلة الدامغة اللي كنجاوب غتوضح عندها الصورة اكثر. ورجع للقاعدة اللي تكلم عليها، هو كيفية معالجة هذا الملف من الخيال الى الواقع. والخيال هما تصريحات المالي، اي حاجة كيقول ديالي، علما انه الاوديوات ما كاين حتى شي مكالمة هاتفيه يوجه الاتهام انه الناصري مديون له بالاموال، عكس هو تكلم على بوي في 50 مليون. مشاهدينا الكرام، لما نتكلم على هذه الحقائق ننقل ما يروج في الجلسة وكنلتزموا بالحياد وما تنجيبوش هذا الشيء من عندنا. تكلمت في الفقرات السابقة او في الفيديوهات السابق، في الفيديو السابق تكلمت على كيفاش كتمشي الاجراءات في محكمة استئناف بالضبط في هذا الملف، ومن عند هذه الهيئة الموقره اللي لها من تجربه ما يكفي. وتعمدت نتكلم على ممثل الحق العام، انا ما يمكنش يحكموا في الملف، لازلنا ننتظر، ولكن بداية الخروج ديال النيابة العامة اسئلة دقيقة، يسال فقط ولا يعقب على السؤال، لانه من بعد من غادي يسالي الناصري. وتكمل الاسئلة، من الطبيعي غادي تكون النوبة ديال بيوي حتى هو في المناقشة، غطرح ليه النيابة العامة من بعد اسئلة ثم المرافعات. يعني باقي اليوم اللي غادي يجي ديال ممثل الحق العام الذي سوف يتمم صك الاتهام ديال النيابة العامة والقرار ديال قاضي التحقيق، ويبقى القاضي وتبقى الهيئة اذا صح التعبير هي صاحبه القرار. الهيئة محايدة، النيابة العامة اذا شكت تابعت، اذا تابعت اعتقلت، هذا حق سلطة الملائمة اللي عند النيابة العامة. والدفاع له الحق ان يدافع باستماتة على الموكل ديالو في الادلة الدامغة اللي كيشوفوا انها تبرئ الناصري، ويبقى قضاء الموضوع هو اللي غادي يفصل في الملف الاخير. مشاهدينا الكرام، هذه معظم النقط اللي تناقشت اليوم. القوة انه الناصري لم بحال كنقول عطى كيحاول يشرح للمحكمة انني ما نذكرش هذا الاسم كما قال قلتو غتكون البلبلة، هذا كلامه. ثم كذلك جاوب على المسالة اللي كتعلق بالتموقع ديالو في الفيلا ديال المغنية والزوج ديالها، اللي قال هي والزوج ديالها او هي اذا صح التعبير والصديق ديالها في تلك في الظرفية كانوا في لبنان، وهو عنده من الوثائق ما يكفي انه كان في اوتيل كما قال بواحد التعبير، قال ما عدا الا كان لوطيل داخل في الفيلا. هذا التحليل ديال الناصري قالوا قدام الهيئة. مشاهدينا الكرام، هذه هي اطوار الجلسة. الناصري لا زال يدافع بنفس الوتيره وبنفس الطريقة اللي بدا فيها من الاول عن براءته. وهنا تعمدت نشرح هذه المسالة وغنعاود نضيفها، اننا ننقل ما راج في الجلسة ونلتزم بالحياد التام ما يروج في الجلسات. النيابة العامة لها من تجربه من الكفاءة ما يكفي. الناصري يجيب، الهيئة تطرح اسئلة وتناقش الموضوع، الدفاع على تتبع وترقب، الكل يساهم رغم النقاش من اجل تحقيق العدالة في الاخير، من هو الجاني ومن هو الضحية. مشاهدينا الكرام، ملف ديال الناصري تاجل 12/6 اعتقد الاسبوع المقبل اللي من موراه، نظرا الاسبوع المقبل غيتزامن مع عيد الاضحى، وهنا غادي تكون البداية. هذا كيبقى اجتهاد، لانه لما شفنا يمكن الناصري كمل المناقشة، غادي يبدا بيوي، الهيئة غتبدا النقاش مع بيوي. مشاهدينا الكرام، نحن نتتبع الملف وسوف نوافيكم دائما بالجديد حول حيثيات القضية. الناصري يجيب، سعة الصدر ديال الهيئة، تتبع والاسئلة الذكية والدقيقة ديال الممثل الحق العام، يبقى في الاخير هو تحقيق العدالة في هذه القضية. مشاهدينا الكرام، تعليق المواطن، شكرا لكم.